القيمة على طريقتي. أكيد غنية عن التعريف، بس للناس اللي ما تعرفها، القيمة من الأكلات المميزة بمطبخنا العراقي اللي الناس توزعها بمحرم ثواب على الإمام الحسين عليه السلام. جدر خليت لحم غنم وحمسته لحد ما تغير لونه، بعدين ضفت له البصل المقطع وانتظرته يحمس ويذبل، وراها ضفت الحمص وكان مسلوق وجاهز. البهارات العطرية الصحيحة هي نومي بصرة، هيل، دارسين، كبابة، قرنفل، فلفل أسود وكمون. طحنتهم وحمستهم ويا بقية المكونات، وبعدين ضفت المعجون وهمين حمسته، وآخر شي ضفت مي فاير ولازم يغطي اللحم والحمص. طبخته وعفته على نار ناصية مدة ساعة كاملة لحد ما استوى اللحم وسخنت القيمة. وراها باستخدام ال blender هرستها وملحتها وانطيتها التقليبة وطفيتها، وبس بالعافية.